السلام عليكم. احنا بنحين بنصور من معرضنا اللي في دبي، سوق الشاحنات. اليوم عندنا شاحنة فولفو موديل 2015 يورو 6. هنستخدم جهاز تراس داتا من شركة ديم سبورت، وهنعمل خطوات قراءة وكتابة بالكامل لكمبيوتر الماكينة. زي ما انتم شايفين هنا ده جهاز تراس داتا، وهنا باور سبلاي موصلين على الكهرباء، وعندنا الكمبيوتر والسوفت وير. الحين هنقوم برفع الكابينة وهنوصل الفيشة مباشرة على الكمبيوتر. احنا قلنا هنبدأ الأول نفحص السيارة بجهاز الفحص. احنا في الحالة دي هنستخدم جهاز الجال تيست، وممكن نستخدم أي جهاز حتى لو جهاز الفي كوم الوكالة. الحين احنا هنستخدم جهاز الجال تيست. زي ما انتم شايفين احنا موصلين جهاز جال تيست. هنبدأ نفحص ونشوف الأعطال، ونحاول نعمل ريست لجميع الأعطال المخزنة على الكمبيوتر. هنبدأ عملية الفحص باستخدام جهاز جال تيست. هنا بنختار من التراكس فولفو تراكس، وبعدين هنختار FH الإصدار الرابع فيرجن 4 بعد 2013. بس طبعا السيارة موديلها 2015. احنا هنختار جميع الأنظمة ونعمل اسكان لجميع الأنظمة. حاليا احنا بنعمل اسكان لجميع الأنظمة اللي على السيارة بحيث نشوف جميع الأعطال وبنمسح الاعطال من الانظمه كامل. ولكن احنا حاليا يهمنا الماكينه، لان احنا هنوصل وهنقرا وهنكتب على كمبيوتر الماكينه، ولكن مفيش مانع ان احنا نقرا جميع الكنترولات اللي في السياره. الحين بدات عمليه القراءه. ظهر عندي كمبيوتر الماكينه، ظهر عندي كمبيوتر الاد بلو، الجير، الترانسميشن. ما شاء الله الجال تيست سريع جدا في عمليه الفحص. زي ما انتم شايفين EBS، الكمبيوتر البريك، الكمبيوتر الرئيسي، كمبيوتر الشاشه، التاكوجراف، عندي وحدة الأضوية والكهرباء الأمامية، التليماتيك مديول، عندي هنا كلايمت كنترول اللي هو وحدة التكييف أو المكيف، EBM بلف العطاس اللي هو الاير برودكشن مانجمنت، عندي السنترال كمبيوتر، عندي الدرايفر دور مديول، الفرونت مديول، الباسنجر دور مديول اللي هو كمبيوتر الباب تبع السائق وكمبيوتر الباب تبع الباسنجر الراكب. عندي الانسترومنت كلاستر هي الشاشه. اجمالي عدد الانظمه اللي فحصناها بجال تيست 18 نظام. يعني حاليا السياره 2015 يورو 6 460 عليها 18 نظام في السياره. هنبدأ نعمل مسح الأعطال بالكامل. من هنا نقدر نعمل عملية مسح الأعطال. احنا طبعا نقدر نشوف الأعطال. هنا عندي عطل خاص بالاد بلو، افتر تريتمنت ديزل اكزهوست فلويد دوسنج يونت. نقدر نعمل مسح لجميع الأعطال. اكسبت. حاليا احنا بنعمل عملية مسح لجميع الأعطال من جميع الأنظمة باستخدام طبعا جهاز الجال تيست. طبعا نقدر نستخدم اي جهاز. زي ما قلنا في الاول نقدر نستخدم جهاز الفي كوم الوكاله، ولكن احنا بنفضل كتير لان جهاز الجال تيست فيه بعض الاوبشنز وفي سرعه في الاتصال. جهاز الوكاله فيه مميزات، جهاز الجال تيست فيه مميزات اخرى. بعد ما وصلنا الجهاز ووصلنا الفيشه على العقل المحرك اللي هو الكمبيوتر تبع الماكينه، هنا بنختار فولفو شاحنات تراكس، وبعد كده نختار الموديل. في عندنا هنا الاول هنشوف في النيو FH13 هنشوف المحرك اللي احنا حاليا موصلين عليه اللي هو D13K موجود هنا او لا. طبعا هنا مفيش D13K، هنا في A و B و C و F. هنروح على نيو FH16 وبعدين هنشوف فعلا موجود في اخر القائمة. ايوه دي هو 16K، هي نفس البروتوكول بيستخدم ولكن هو مجرد المسمى مختلف، ولكن نفس بروتوكول الفحص. هنا طبعا اوتوماتيك جالي بونش مود. قبل ما اضغط على ID اروح على الانفو بلاج انز علشان اشوف المعلومات الفنية بخصوص الكمبيوتر اللي احنا موصلين عليه. هنا بنفتح ملف PDF بيتحمل حاليا من على الموقع. الملف PDF ده هيبقى موجود فيه جميع المعلومات الفنية قبل ما نوصل على الكمبيوتر. بيظهر عندي صورة للكمبيوتر اللي هو العقل الماكينة، ومكان
معلومات وفيشة الفحص اللي احنا هنوصلها، اللي الفيشة تبع الفولفو الحديثة اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده، وطريقة توصيلها، وبعض المعلومات الأخرى. طبعا معلومات مفيدة، يفضل ان احنا نقرأ المعلومات ديت. طبعا في الحالة بتاعتنا احنا موصلين 24 فولت من باور سبلاي خارجي. هنرجع تاني على الانترفيس وبعدين نعمل اي دي. اي دي هي عبارة عن البرنامج بيتعرف على الكمبيوتر، بيقرا رقم الهاردوير، رقم السوفت وير، نوع المايكرو بروسيسور اللي راكب عليه، والاي بروم. اثناء العمليه ديت بيتم التعرف على وحده التحكم اللي احنا بنوصل عليها. مجرد ما يبدا التعرف عليها بيظهر قدامي بعض المعلومات، رقم الهاردوير، رقم السوفت وير، نوع المايكرو كنترولر، والاي بروم اللي راكب على وحده التحكم. وبعد كده جهه اليمين بيبقى عندي الاختيارات الاخرى نشطه، اللي هي الاي سي يو ريد ورايت. هنا ببدا عمليه الريد. انا بختار اي سي يو، بعمل قراءه للاي سي يو بالكامل. طبعا في الحاله دي احنا بنقرا الاي سي يو بالكامل بغرض التعديل. طبعا من اهم الحاجات اللي بتتم على التعديل، اللي كتير الناس المتخصصين اللي هم عاوزين يلغوا الاد بلو ونظام البيئه من السيارات. طبعا ده نتيجه المشاكل اللي بيعملها النظام في السيارات الحديثه، وموضوع العزم اللي هو العزم السياره او الشاحنه بيروح تماما نتيجه وجود اي عطل يخص الاد بلو في السياره اللي هو نظام البيئه. طبعا في الوطن العربي والدول الشرق الاوسط الموضوع دوت منتشر جدا. طبعا في اوروبا الموضوع ده غير قانوني، اللي انت تلغي اد بلو من السياره، هاي نظام البيئه. احنا بعد ما بنسحب الملف دوت مش بس الغاء الاد بلو، انت تقدر تعمل اي شيء. نقدر نعمل تعديل على الباور او على خرائط المحرك الاخرى، خريطة الاحتراق، زيادة العزم، الشغلات دي كلها. بعد ما بنقرا الملف بنشاركه مع حد متخصص او شركة متخصصة يقدر يعمل لي تيونينج او تعديل او الغاء في الملف دوت، وبنرجع نكتبه مرة تانية بنفس الخطوات اللي احنا بدأنا بيها القراءة، ولكن بطريقة عكسية. بدل ما بنختار ريد في الحالة دي بنختار رايت. لما نختار رايت السوفت وير بيطلب مني فين مكان الملف اللي انا هكتبه. بختار نفس الملف اللي انا تم التعديل عليه، وبيتم كتابته على الاي سي يو او الكمبيوتر مرة تانية. وبالتالي بنبقى احنا كده عملنا عملية تعديل، تيونينج او الغاء حسب الرغبة. طبعا هنا انتهت عملية القراءة، نقدر نعمل كونتينيو ونقدر نحفظ الملف. دلوقتي بعد ما لغينا الاد بلو من كنترول الماكينه، دلوقتي احنا هنبدا نفك الدي بي اف فلتر، ومعانا اسلام هنا هيطلع لنا الفلتر ان شاء الله. احنا دلوقتي هنخرج الدي بي اف فلتر اللي هو الديزل بارتيكل فلتر زي ما انتم شايفين. من الطرف التاني طبعا احنا هنشيل الفلتر ده تماما.